بعد الجبل هذا في شارع بعده بالضبط، مش شايف الجبال؟ شايف البرج؟ طلع دغري، شايف البرج اللي بتشوفه هذا قدامك مبين؟ ايوه شايفه؟ هذا عنده بتصير الشيك خلص الحدود. حدود بين مين؟ على الشمال. لا على الشمال سوريا. سوريا سوريا وفوقها لبنان، هذيك الاردن. لا يا لا الاردن. بتعرف خريطة فلسطين؟ هاي وين بحيرة طبرية هون؟ لسه في طريق لفوق.